اهلا وسهلا حبان، كدايرين؟ لبس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف. اليوم معكم بهذا الفيديو. شحال هذه ما درت لا فيديو لا والو، جيت لكم بهاد التخليطه تخليطه تخليطه، ولكن النتيجة كتكون رائعة صراحه. شعر normal بلا شيشوار بلا والو بلا حتى شي حاجه، شاركته معكم طبيعي جدا. وهالمكونات يعني مكونات طبيعيه: حب رشاد، حلبه، الازير والبصله. بالضبط بالضبط خصها تكون حمراء بالجلوف ديالها، وزريعه الكتان، شوية ديال الزعتر وشوية ديال الروز. هاد المقادير كلها يعني كتكون متوفره، يعني ماشي شي حاجة اللي هي ما كيناش ولا غالية بزاف ولا شي هذا، يعني كتكون في متناول الجميع. كنشدو واحد الكاسرونه وكنديروا فيها الماء وكنخليو هاد العناصر كلها كتغلى. خاصها تغلى مزيان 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 باش من بعد نوريكم شنو كيفاش غادي نديرو هاد الطريق. اش غادي نقول لكم، هذا كيراتين، تغذيه، يعني شي حاجة اللي مجتمع فيها كل شيء للشعر. يعني ما يعني الزغبه كتقوى، الشعر كيولي عنده ال volume، يعني الزغبه يعني كتولي صراحة زوينة. الا داومتي هادشي صراحة كيكون كيجي رائع. كنزيدو القهوة هادي على حسب اللي بغيتي، وهاد القهوة ماشي اختيارية، السلمية والورد. كنضيفوهم على هذاك الشيء اللي درنا في الكاسرونه، كنضيفو هاد العناصر هادو وكنخليهم يطبخوا مزيان وكيطلقوا داك الزيوت ديالهم حتى الماء. من بعد كملوا معايا الفيديو حتى الاخر، غادي تشوفوا، غادي نوريكم بان الماء يعني كيولي بحال لزيج. المكون اللي هو تا هو رئيسي غادي نعتمد عليه وكيتعتبر تا هو مهم بالنسبة للكيراتين، هو اوراق الصدر. انا ما كنديرش الحنة لشعري، كندير اوراق الصدر وكنضيف زيت شجرة الشاي، زائد خل التفاح مزيان القشرة، مزيان الجلدة ديال الشعر، والبيض للتغذيه. وهاد العناصر كلها ملي كتجتمع كتعطينا واحد الوصفة اللي هي زوينة للشعر، مجتمع فيها كل شيء ومغذيه، زعما شي حاجة اللي top. شوفوا، وطبيعيه، الا ما نفعتك راه ما غاديش تضرك. هاد زيت شجرة الشاي حتى هي صراحة زوينة، شريوها راه موجودة في les parapharmacies، ما غزاله. خصكم راه فيها النعاس، عذروني مع ولدي كنبقى سهرانة، عرفتي راه كنعيا. ايوا دابا هاد حنا بغينا غير الميها ديال هاد الشيء، بغينا غير الماء ديالو. جبت الصفايه وغادي نصفي باش غادي نحرك هاد الشيء كامل. الساعة اش غادي نقول لكم، ديك الصفايه بلا ما ديروها. جبت لكم الحل، غادي تجيبوا واحد زيف حياتي، شي زيف عندكم هذوك اللي كيتباعوا في الحمام ديال الشعر، زيف حياتي هو اللي غادي يليق لكم من الاول بلا ما تعذبوا في ديك الصفايه، لان حنا بغينا داك التخت، داك التخت، عرفتوا التخت، يعني ماشي غير الماء اللي معزول، حتى التخت ديال هاد الشيء كامل. ياك شفتوا كيفاش الماء كيكون لزج، لان حب رشاد كيطلق هذاك الشيء، زائد الحلبة، زائد زريعه الكتان، زائد حتى الرز كيطلق النشا. المهم هذه هي الكموميسه ديالنا كيف شفتوها. من بعد كنخلطو، كنشدو ديك الميها وكنخلطو الخليط ديال اوراق الصدر صافي بهاد زيف حياتي. صراحة سهل، احسن من الصفايه، وكيسربيك وكيعطيك هذيك هاد التخت وهاد المياه كيعطي لك يعني بسرعة، يعني وكتجي واحد النتيجة رائعة. رائعة. جربوا هاد الوصفة، عرفتي ما تعكزوش عليها، راه زوينة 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 بزاف، ومجموعين فيها بزاف الوصفات. احسن ما تخسروا فلوسكم، يعني كاينين بزاف الحوايج كيتباعوا للشعر، راه ميزانية صراحة الاثمنه باش كتباع. يعني من الاحسن الواحد يصاوب شي حاجة على يديه ويداومها، راه زوين هادشي بزاف. اش غادي نقول لكم، واللي بغى اللون، اللي بغى شوية ديال اللون اللي كيميل للون الاشقر، يزيد شوية ديال الكركم. الكركم راه مزيان حتى هو للشعر، راه ما غيدير لكم حتى شي حاجة. فقط فقط هو كيدير الكركم والبابونج، كيدير واحد اللوين صراحة زويون. وضروري خاص اللي يعاونكم. انا كنت نفرق شعري، والسيدة اللي معايا كانت كتعمر ليا، كتلبخ ليا التلبيخه يا اختي، التلبيخه للشعر. شوفوا التلبيخه اللي درت. المهم من بعد ما فرقت شعري ودرت ليا التلبيخه، عاد من بعد كديري الفوق وكتعمري مزيان مزيان. المهم صراحة وصفه زوينة زوينة، وكتلقاو عليها واحد النتيجة اللي كتعجبكم وغتريحكم. الوقيته اللي تفيقوا في الصباح ديروها، ملي يمشيو وليداتكم يجيو يتغداو ويمشيو للمدرسة، هذيك الساعة الواحد كيدير la douche ديالو وكيلقى واحد ال résultat صراحة زوينة. ومن بعد كيدور عليها بالبلاستيك، وعاد كيدير باش هذاك الشيء باش هذاك الشيء يعني الزغبه تغدى مزيان، وهذاك الشيء تشرب هذاك العناصر كاملة يعني، وكتحسوا براسكم نيت خدام كيسخن. الصراحة كيعجبني الشعر يكون هكا طبيعي بلا سيشوار بلا والو. بغيت نوريه لكم، يعني انا اصلا كندير واحد الوصفة اللي هي طبيعية باش نوريكم كيفاش كتخلي الشعر مطلوق، ويعني ويدك الا خشيتها في شعرك هكا كدوز بحال شي مشطه، يعني كيكون زوين ومغدي وكيكون قوي وكيولي فيه ال volume. ايوا هكا كنلعب بشعري، كنلعب القصة ديالي. كنتمنى تجربوا هذه الوصفة، راه طبيعية وصحية ومغذيه وكيراتين 100%. الى فيديو اخر، ما تنساوش ال like، les commentaires زوينين ديالكم و les abonnés. مع السلامة.